السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. مرحبا بكم في القناه الدعم الجامعي. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعمل واحد الريزومي موديل لا كريستالوشيمي اي لا كريستالوغرافي سواء لا برونش اس ام بي اس 4 وكذلك اس ام سي اس 4. فوالا باش يساعدكم ان شاء الله نهار لي زيكزامان ملي تبغيو تبريباريو هذا الموديل. داكور، قبل ما نبدا ان شاء الله معكم هذا الريزومي ما تنساش تعمل الاشتراك لايك للفيديو باش ان شاء الله يوصل يعني لاكبر عدد يعني الطلبه اللي غادي يستافدوا منه، ونبداو على بركه الله. جينيراليتي غادي نتعرفوا على لا ديفينيسيون لا كريستالوغرافي. لا كريستالوغرافي سي اون سيونس كي étudie les matériaux cristallins par exemple la structure atomique. يعني لا كريستالوغرافي هو علوم يهتم بدراسة الفلزات، يعني لي سوليد. ملي تنقول لي سوليد يعني بحال اتوميك، لا ستركتور اتوميك. ملي تنقول لا ستركتور اتوميك كاين فيها كوبيك سامبل، كوبيك سونتري، كوبيك فاس سونتري، وغادي ندرسو كذلك لي سيت تيترايدريك في كوبيك فاس سونتري، لي سيت لوكتيدريك في كوبيك فاس سونتري، وكذلك غادي ندرسو الهيكزاغونال كومباكت. غادي نشوفو كذلك لي سيت تيترايدريك في الكوبي يعني في هيكزاغونال كومباكت، كذلك غادي نشوفو لي سيت لوكتيدريك في هيكزاغونال كومباكت، وكذلك غادي ندرسو لا بسودوميل، لا بسودوميل، وكذلك لا بسودوميل ديال لي سيت لوكتيدريك، وكذلك لي سيت يعني تيترايدريك. داكوغ، هادشي كامل راه ديجا شرحتو في لاشين. دونك هذه هي لا كريستالوغرافي كتهتم بدراسة يعني لي ماتيريو. ملي تنقول لي ماتيريو كريستالان سيتادير لا ستركتور اتوميك، ملي تنقول لاتوميك سيتادير يعني سوليد، يعني كندرسو واحد لاطوم اللي ما كتحملش واحد الشحنه، يعني كتكون سوليد. وهذا الشيء راه ديجا شفناه في بليزيور ديال لي ستركتور. داكور، دونك هذا الشيء راه كامل اللي كندرسو راه في لا كريستالوغرافي. غادي نتعرفوا على لا كريستالوشيمي. لا كريستالوشيمي هو واحد الموديل، سي اون سيونس كي étudie لا ستركتور ايونيك دو تيب غراند ام اكس اي غراند ام اكس 2. يعني هاد لا كريستالوشيمي هو واحد العلوم اللي كيهتم بدراسة يعني لي زاتوم اللي كتحمل الشحنات، يعني واحد لا ستركتور ايونيك اللي عندها جوج ديال الانواع اللي هما غراند ام اكس اي غراند ام اكس 2. اشنو كنقصد بهاد غراند ام اكس؟ هاد غراند ام اكس سي اون ستركتور مونو اتوميك، يعني هي واحد البنيه احاديه الذره. مثلا غادي ندرسو في هاد لا كريستالوشيمي سي اس سي ال، وكذلك غادي ندرسو ان اس سي ال، كذلك غادي ندرسو زد ان اس بلاند. ملي كنقول زد ان اس بلاند سيتادير غادي ندرس كوبيكا فاس سونتري توجور، وكذلك كاين زد ان اس اللي هي وورت زيت اللي هي كندرس لا بسودومايل. مزيان، هادشي يعني في لا ستركتور مونو اتوميك. دابا غادي نمشيو لو تيب اللي هو غراند ام اكس. اشنو كنقصد بهاد غراند ام اكس؟ هو واحد لا ستركتور اللي هو دياتوميك. ملي تنقول لا ستركتور دياتوميك يعني بنيه ثنائيه الذره. فوالا، كاين مثلا نعطيكم اكزومبل، غادي ندرسو ان شاء الله سي ا اف 2، كذلك الكالسيوم يعني كا 2 او، والتيلوريوم يعني تي اي، الاكسجين يعني او 2. داكور، فوالا هادو يعني هادو غير دي زيكزومبل اللي غادي ندرسوهم ان شاء الله يعني في بليزيور ديال لي فيديو اللي هما لا ستركتور دياتوميك. دابا عرفنا الفرق ما بين لا ستركتور مونو اتوميك ولا ستركتور دياتوميك، وهذا الشيء هما اللي عندكم سواء في لي زيكزامان او لا يعني في لي كور. هادشي اللي عندكم ولا غادي تحطوا لكم في لي زيكزامان. داكور، غادي نتعرفوا على لي تيب دو لا ماتيير. نو زافون 3 تيب دو لا ماتيير. لا بروميير تيب غادي نتعرفوا على ليطا ليكيد. ملي تنقول ليطا ليكيد سيتادير الحاله السائله. بالنسبه لهاد الحاله السائله اللي هي ليطا ليكيد توجور لي موليكول نو سون با ليبر، يعني الذرات ما تيكونوش يعني حرين، دائما تيكونوا مرتبطين. يعني دائما لي موليكول، هاد لي موليكول تيكونوا لي يعني مرتبطين فيما بعضهم. داكو، غادي دائما في ليطا ليكيد يعني الحاله السائله. لا دوزيام تيب غادي نتعرفوا على ليطا غازو.
يعني الحالة الغازية. ملي تنقول الحالة الغازية توجور لي موليكول سون ليبر، يعني الذرات تيكونوا حرين. فوالا دونك بهاد لا ستركتور دائما هاد لاطوم كتكون حرة يعني ليبر، دائما هادو هما يعني لي موليكول سون ليبر بهاد لا ستركتور. داكور دونك هادي هي لا ديفيرونس ما بين يعني الفرق ما بين الحالة السائلة والحالة الغازية. الحالة السائلة قلنا دائما لي موليكول تيكونوا يعني مرتبطين وما تيكونوش يعني حرين، بينما الحالة الغازية دائما لي موليكول تيكونوا ليبر. لا تخوازيام تيب غادي نتعرفوا على ليطا سوليد، يعني الحالة الصلبة. بالنسبة لليطا سوليد توجور لي موليكول سون ليي افيك دو تيب. لي موليكول سون ليي يعني الذرات يكونوا مرتبطين فيما بعضهم، ولكن فيهم جوج ديال الحالات. فهاد ليطا سوليد راه فيها جوج ديال الحالات. كاينه لي موليكول سون ليي افيك سوليد كريستالين، وكاين لي موليكول سون ليي افيك سوليد امورفي. اشنو تنقصد بهاد السوليد كريستالين؟ سوليد كريستالين سيتادير لا ستركتور اوردوني. شنو كنعني بهاد لا ستركتور اوردوني؟ سيتادير لي موليكول سون ليي. ملي تنقول سون ليي سيتادير مرتبه، يعني لا ستركتور اوردوني سيتادير لي موليكول يعني لي موليكول مرتبين، يعني مرتبين في الحاله. مثلا نعطيكم بار اكزومبل في الحاله ديال الليكيد. في الحاله ديال الليكيد راه شفنا بلي لي موليكول سون ليي ومرتبين يعني مرتبين. داكور. بينما في السوليد يعني امورفي، يعني في السوليد امورفي تيكون عندنا لا ستركتور ديزوردوني، يعني واحد البنيه اللي هي غير مرتبه. يعني هذه هي لا ستركتور ديزوردوني، يعني واحد البنيه اللي هي غير مرتبه. مثلا في الحاله ديال غازو، في الحاله ديال غازو تيكون عندنا لي موليكول يعني ديزوردوني، كيكونوا مشتتين يعني ليبر، يعني ما تيكونوش مرتبطين فيما بعضهم. دونك هذا هو لا ديفيرونس ما بين لا ستركتور كريستالين وما بين لا ستركتور ما بين سوليد كريستالين وما بين سوليد امورفي. سوليد كريستالين قلنا كيكون عنده واحد البنيه اللي هي مرتبه لا ستركتور اوردوني، بينما سوليد امورفي تيكون عندنا يعني واحد ستركتور اللي هي ديزوردوني، سيتادير بنيه غير مرتبه. بعد ما تعرفنا على شنو كنعنيو بلا كريستالوشيمي بلا كريستالوغرافي لي تيب دو لا ماتير، دونك هذا فقط التقديم ديال الدرس. في هاد لابارتي ان شاء الله غادي نتعرفوا على لا باز ديال لا كريستال، ديال لو موديل دو لا كريستال. ولا ماجوريتي ديال لي زيديون كيتلقاو سورتو مشاكل في هاد يعني في هاد لي ديفينيسيون، وان شاء الله غادي نحاول نبسطهم لكم باش ان شاء الله كلشي فهم. داكور نبداو على بركه الله. ان نود، اشنو كنقصدوا بان نود؟ دائما هذا المفهوم غادي تبقاو تصادفوه بليزيور ديال يعني لي زيكزيرسيس. ان نود ببساطه هو ان بوين. مثلا عندك هاد لو بوين، مثلا عندك هاد لو بوين، هاد لو بوين راه كيتسمى نود. داكور، هاد لو بوين راه كيتسمى نود، هاد لو بوين راه كيتسمى نود، هاد لو بوين كيتسمى نود الى غير ذلك. مزيان.